بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في الحلقة الخامسة من سلسلة حلقات علاج الكورونا، وهنخصص الحلقة الخامسة ديت عن المتعافين من مرض الكورونا، اللي هي فترة النقاهة بعد زوال الأعراض الحادة للمرض. أنا بتشرف في المستشفى اللي بعمل فيها ساوث أند في بريطانيا برئاسة لجنة متابعة المتعافين من مرض الكورونا. ومعايا في اللجنة ديت مجموعة ممتازة من الاستشاريين. معايا استشاري أمراض قلب، معايا استشاري أمراض عصبية، استشارية أمراض نفسية، استشارية أمراض دم، استشارية أمراض الروماتيزم، واستشاري العلاج الطبيعي. بمجرد ذكري لهذه التخصصات حضراتكم هتبقوا عارفين ايه الحاجات، الأعراض اللي بنبص عليها بعد التعافي من مرض الكورونا. احنا لاحظنا، ومش بس في مستشفياتنا، وكمان الريبورتس، التقارير اللي جاية من حول العالم، ان اغلب المتعافين من مرض الكورونا بتزول الأعراض الحادة بدون ترك أي أعراض مزمنة. لكن للأسف في النسبة دي احنا مش عارفينها بالظبط قد ايه، هيتم تحديدها خلال الأسابيع القادمة. في نسبة من المرضى المتعافين بيفضل معاهم أعراض مستمرة، وديت محتاجة متابعة، ومحتاجة ان احنا ندور على السبب ونعمل لها التحاليل والأشعات المناسبة. ايه الاعراض ديت؟ لقينا ان اغلب الاعراض بتبقى لها علاقة بضيق التنفس، النهجان، المريض مش قادر يعمل المجهود الطبيعي اللي كان بيعمله قبل كده. فترة النقاهة غالبا بعد امراض الفيروسات بتاخد حوالي اسبوع والمريض بيرجع لطبيعته. للأسف مع مرض الكورونا الفترة دي بتبقى طويلة. ولازم انبه زملائنا وانبه المرضى كمان المتعافين ان الفترة ديت فترة مهمة جدا ان احنا ناخد بالنا من هذه الاعراض ونعمل الابحاث المناسبة للوصول لسببها. غير ضيق النفس، المريض ساعات بيحس ان في ضيق حوالين الصدر او ضغط على الصدر. الناس بعض المرضى كمان بيبتدي عنده كحة مستمرة، في آلام في الجسم، في تعب بيقول لك مش قادر اوصفه، حاسس ان انا مش انا يا دكتور. بيحس بعض الأحيان إن هو عنده قلق زيادة، عنده اضطرابات في النوم، عنده بعض الأحوال بيجيلهم حالات اكتئاب شديدة، ومش لاقي حاجة في حياته إن هو يقدر يعيش لها. اللي هي زمايلنا استشاريين أمراض النفسية يقدروا يوصفوا الموضوع دوت أحسن مني. أنا هتكلم على الناحية الأمراض الصدرية. ليه المريض في الفترة دي ممكن يكون لسه عنده مشكلة في الرئة؟ احنا لاحظنا ان مرض السارس ومرض المارس-كو اللي هم ولاد عم الكورونا، ودولت كانوا من حوالي 8 سنين، ان من 20 ل 60% من المتعافين من هذه الامراض من 8 سنين كان فضل معاهم على الرئة تليف، حاجة اسمها pulmonary fibrosis. ده في أول 6 شهور. لما تبعناهم بعد السنة الثانية النسبة قلت لفقط 5%. فإحنا إحنا شايفين وعارفين إن إن اللي بيجيله الكورونا بيبقى اللي هم التغيرات العنيفة اللي في الرئة اللي احنا بنشوفها بتاخد فترة طويلة على بال ما تروح، وديت بتأثر على التنفس بتاعه. هل يا ترى ديت هتستمر برضو حوالي فترة السنتين زي اللي احنا شفناها قبل كده في الأمراض المشابهة السارس والمارس-كو؟ الوقت فقط هو، لأن احنا لسه جداد بالنسبة للموضوع، الجديد بالنسبة لنا، فاحنا لازم هنتابع ونشوف البلمونري فايبروزز اللي بيحصل دوت بيقعد قد ايه وبينتهي بعد قد ايه.
الحاجة التانية إن الكورونا مميز عن بقية أمراض طبعا مش ميزة، هو للأسف عيب يعني، إن هو بيهاجم بشراسة وبيعمل التهاب في الأوعية الدموية الدقيقة، حاجة بنقول عليها المايكرو أنجيتس. الالتهاب ده في حد ذاته ممكن يزود الريزيستنس، الباك ريزيستنس كمان على القلب والدورة الدموية بتاعت القلب. عشان كده احنا لازم بنحتاج نعمل ايكو كارديوجرام، سكان على القلب. في طبعا السبب المشهور اللي هو وجود الجلطات، والجلطات الصغيرة ديت ممكن ما نشوفهاش حتى على الأشعة المقطعية اللي بالصبغة. احنا طول عمرنا السي تي بي اي هو المرجع بتاعنا لتشخيص الجلطات اللي على الرئة، لكن لقينا ان في حالات الكورونا لقينا ان بعض الشرايين الطرفية فيها جلطات صغيرة ما بنشوفهاش على الأشعة الصبغ العادية، الأشعة اللي هي بالصبغة، لكن بنحتاج ان احنا نعمل حاجة اسمها ديوال انرجي سكان بطاقة دبل اللي هي المزدوجة عشان نقدر نشوف الشرايين الصغيرة. الحاجات ديت كلها بتحتاج متابعة، واحنا عملنا البروتوكول بتاعنا ان احنا بنتابع المريض بعد الخروج، بعد شهرين، وبعد سوري بعد شهرين، بعد اسبوعين، وبعدين بعد 6 أسابيع، وبعدين بعد 12 أسبوع. وفي حاجات معينة إن احنا نبص عليها في كل مرحلة من المراحل دي. وأنا إن شاء الله بإذن الله أنزل لكم البروتوكول دوت ونتكلم عليه في الحلقات القادمة. لكن أنا مهم قوي إن أنا أنبه زمايلي إن هيبقى في أعراض مستمرة في بعض المرضى، بنقول حوالي 5%، لكن هيبان في الأسابيع القادمة. ولازم ناخد بالنا إن إحنا مجهزين نفسنا ببروتوكول وبتيم والأوت بيشنت كلينكس، العيادات الخارجية، عشان أقدر أوفر للمرضى دول الرعاية اللازمة. إن شاء الله نتقابل في الحلقة القادمة مع تفاصيل أكتر.